بالنسبه للبلا ديال اليوم عباره عن لي بات بلي فخوي د مير و لا كريم فريش. واحد البلا اللي تيجي واعر واعر واعر. الوغ بالنسبه للمكونات عندي هنايا لي كروفيت اللي زولت ليهم الراس ديالهم والرجلات ديالهم وخليته بالقشره ديالو، لانه بهذه الطريقه هذه كيعطينا لوغو اللي مجهد اكثر. لكم الاختيار انكم تزولوا ديك القشره الا بغيتوا. الوغ بالنسبه لي بات انا كانت عندي غير هاد النوعيه هذه في الدار، يمكن لكم تستعملوا النوعيه اللي حبيتو نتوما تاع لي بات. بالنسبه لي بات سلقتهم بشويه ديال الماء وشويه ديال الملحه. عندي هنايا لا كريم فريش. بالنسبه للكونتيتي كيف ما كنقول لكم دائما على حسب عدد افراد الاسره. وغادي نحتاجوا لو فرomاج روج غابو. عندنا هنايا بصله مقطعه على شكل مربعات صغار، شويه ديال الثومه مبشوره، كوزه، شويه ديال الربيع. وبالنسبه للتوابل غادي نحتاجوا شويه ديال الابزار فقط وشويه ديال الملحه. وبالنسبه للزيت يا اما زيت الزيتون يا اما الزيت النباتيه، لكم الاختيار. الوغ كملوا معايا لا غوسيت ما تسربوش. بالنسبه للطريقه، في مقلاة وضعت شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال الزبده. هنا غادي توضعوا عينكم ميزانكم على حسب الكونتيتي ديال لي فخوي د مير والكونتيتي ديال لي بات اللي غادي تستعملوا. الوغ هنايا كنصوتي هاد لي كروفيت في هاد زيت الزيتون والزبده. كنخليو الكروفيت ديالي حتى كيتصوطا مزيان، عاد غادي نزولوه وغادي نحطوه ابار. كيف ما قلت لكم ديجا في واحد لا فيديو ديالي من لي فيديو انني مجرد هاويه فقط ولست بمحترفه. اسمحوا لي ما كنعطيكمش الكونتيتي لانه حتى انا ما كنحطش زعما شي كونتيتي محدده، يعني كنخدم عيني ميزاني. داكشي اللي كنديرو كنحب انني نبارطاجيه مع الناس اللي عاد بادين في لا كويزين. الوغ كيف ما شفتوا معايا في الفيديو، من بعد ما صوتينا لي كروفيت ديالنا مزيان في الزبده وزيت الزيتون كنزولوه وكنحطوه ابار. في نفس المقلاة وضعت شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال الزبده. ابري كنضيف شويه ديال البصله اللي قطعتها على شكل مربعات صغار. بالنسبه للبصله ما تكثروش منها. الوغ هنايا كنضيف الكالامار. بالنسبه للكالامار الا ما حبيتوش انكم تقطعوا على هذا الشكل هذا، يمكن لكم تقطعوا على شكل مربعات صغار. كنضيف شويه ديال الملحه وغادي نضيف كذلك شويه من الابزار. سي بون كنشحر في الكالامار ديالي. ابخي كنضيف تومه سي بون. ودابا كنضيف شويه من الماء اللي ديجا سخنته وغادي نعطيو لهاد الكالامار هادي شويه ديال الوقت باش طيب، ما كتاخذش شي وقت كتير دغيا. ابخي كنضيف الكروفيت اللي ديجا صوتيناه كنضيفوه على الكالامار وكنعاود نحرك المكونات. هنا كنضيف لا كريم فريش سي بون وكنعاود نخلط المكونات ديالي. وهنا كنضيف شويه ديال الربيع. كتجي هاد لاصوص بنينه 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 بزاف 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 بزاف.
كنصحكم انكم تجربوا هذا البلا فريمون واعر. هنايا غادي نضيف شويه ديال الكوزه، كيف ما كتعرفوا الكوزه مجهده، يعني حاولوا انكم ما تكثروش منها. سي بون جو بونس لا كريم ديالنا وجدات، لي فروي دماغ ديالنا وجدوا. وهنايا كنبقى نضيف لي بات شويه بشويه. كيف ما قلت لكم لي بات سلقتهم بشويه ديال الماء وشويه ديال الملحه فقط. هنا كيف ما قلت لكم غادي تستعملوا النوعيه ديال لي بات اللي حبيتو، يمكن لكم تستعملوا سباغيتي حتى هي كتجي روعه. سي بون كنبقى ميلونجي المكونات باش هاد لي بات يتشربوا هاد لاصوص هادي، لاصوص بلونش. فريمون هاد البلا خطير يا البنات، واحد المذاق لا يقاوم. سي بون في الاخير غادي تضيفوا لو فرomage روج، ضيفوا الكونتيتي اللي حبيتو، وعاودوا خلطوا لي بات ديالكم ولا فري دميغ ديالكم ولا صوص بلونش ديالكم، و ابري غادي تبريزونطيو في لي بلا ديالكم، في لي زاسيات ديالكم عفوا. وبقى لي غير نقول لكم الصحه والراحه ان شاء الله مع فيديو جديد. بقى لي غير نقول لكم بصحه والراحه. بون ابيتي.